أمطري غيثا مغيثا نافعا سح خيرا جاء من رب السماء. أمطري سقيان ماء دائم جللينا واغسلي عنا العنا. أمطري حبا وطهرا يا سماء واملئ الأرجاء سحرا ونقا. السلام عليكم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. مرحبا بكم جميعا. ما هي ثمرات العبودية لله تعالى؟ الإنسان بفطرته لا يعرف ذاته ولا تطمئن روحه ولا تهدأ وحشة قلبه إلا بأن يعبد ربه. قال ربنا عز وجل: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فبالعبادة يطمئن الصدر، ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فما هو الحل يا رب؟ فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك. اعبد ربك، اذكر ربك، يطمئن صدرك. ولذلك ركعتان بخشوع وتدبر يفعلان في النفس الإنسانية ما لا تفعل ساعات من جلسات التهدئة النفسية. فالعبادة فيها طمأنينة النفس الإنسانية، وكل بعيد عن ذكر الله تراه صدره ضيق متلهف على الدنيا، لا يشبع ولا يطمئن. قال ربنا عز وجل: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. البعيد عن ذكر الله مهما كان موسعا عليه في الرزق إلا أنه يشعر أنه في ضنك، دائما في سباق محموم مع المجهول، دائما قلق. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب له. ومن كانت الآخرة نيته جمع الله له أمره وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. فالعبادة تحرر المسلم من الخضوع للدنيا، تجعل المسلم حرا. المسلم الذي يعبد الله بحق فهم معنى الحياة، فهم قيمة الدنيا، فهم غاية وجوده في هذا العالم، علم أنه هنا في هذه الدنيا ليختبر، ليعبد ربه، وليس ليعيش في قلق بلا طائل. قال ربنا سبحانه: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أيضا العبودية لله تعالى هي سبب في محبته سبحانه وفي معيته. قال النبي صلى الله عليه وسلم: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. احفظ حدود الله، تفعل ما أمرك به وتنتهي عما نهاك عنه. احفظ الله يحفظك، يصونك من الشرور، يحفظك في نفسك وأهلك ومالك ودينك ودنياك، يحفظك من مكاره الدنيا والآخرة. فالله مع عبده الصالح، وأن الله مع المؤمنين. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. فطاعة الله سبب لمعيته ونصرته. وأيضا طاعة الله، العبودية لله تعالى، جعلها بابا لدخول الجنة برحمته. قال عز من قائل: وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. فكل خير في طاعة الله، وكل أذى وضيق في البعد عنه سبحانه. والآن أنا أسألكم: كيف تكون الطاعة والعبودية لله مصدرا لمعيته سبحانه؟ وفي نفس الوقت الأمة الإسلامية اليوم أضعف بكثير من غيرها. المسلمون على مستوى التقدم المادي والتقدم الحضاري أضعف من الكفار. هذا السؤال هام جدا، والجواب: لا علاقة بين الأفضلية وبين التقدم الحضاري. لا يلزم إطلاقا من كون الإنسان فاضلا وصالحا أن يكون متقدما حضاريا. فقد يكون الشخص ملتزما بتعاليم الإسلام التزاما تاما وفي نفس الوقت فقير وبسيط، وقد يكون العكس. الغريب أن الكفار عبر تاريخ الأنبياء كانوا يحتجون على الأنبياء بنفس هذا السؤال: لماذا نحن الكفار متقدمون ماديا وحضاريا
عن أتباعكم أيها الأنبياء. قالوا لنوح عليه السلام: وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا. ونفس الأمر حصل مع كفار مكة، وقالوا: لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. فدائما الكفار يحتجون بهذه الحجة، وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. أي الفريقين أفضل ماديا، الكفار أم أنتم أتباع الرسل؟ وهذه حجة خاطئة تماما. فما علاقة التقدم المادي بكوني على صواب أو على خطأ؟ ما علاقة التقدم الحضاري بكوني على حق أو على باطل؟ كم من الأمم كانت متقدمة حضاريا وهي أبعد الناس عن دين الله وشرعه. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها. كان عندهم تقدم مادي كبير، أثاروا الأرض وعمروها، أنشأوا حضارة، لكنهم كانوا بعيدين عن الوحي الإلهي. فالتقدم المادي لا علاقة له بكونك على حق أو على باطل. التقدم المادي ليس معيارا على من صاحب الحق. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. العلم المادي أغراهم بالتكبر على الرسل والرسالات. فالتقدم المادي المفتقد لروح الوحي الإلهي، المفتقد للتسليم للنص الشرعي، هو باب فتنة عظيمة، وقد يكون باب استدراج يستدرج به الغافلون حتى يكون هذا التقدم شغلهم الشاغل، منتهى ما يأملون في هذه الحياة. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون. فقد يستدرج الغافل بهذا التقدم المادي حتى ينهي فيه حياته. فليس هذا التقدم المادي ممدوحا في ذاته، وليس أيضا مذموما في ذاته، وإنما يمدح بقدر تزكيته بالوحي الإلهي، يمدح بقدر تطبيق الدين فيه، يمدح بقدر انتفاعك به في دينك، يمدح بقدر ما تستخدمه في نفع الناس وصلاح أحوالهم. وهذا هو التقدم المطلوب. فمعيار التفاضل بين البشر ليس بالتقدم المادي أو الحضاري أو العلم التجريبي، وإنما معيار التفاضل بين البشر بالتقوى والعمل الصالح. ويأتي هذا التقدم المادي أو الحضاري كوسيلة وليس كغاية، كوسيلة لخدمة دين الله ونفع الناس، فيكون تقدما ماديا مزكى بالوحي الإلهي. وهذا هو معنى الاستخلاف الحقيقي في الأرض. فالاستخلاف هو استخلاف عبودية لله، استخلاف تزكية إيمانية في كل مناحي الحياة. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. هذا معنى الاستخلاف الحقيقي في الأرض. واعلموا أن المسلم إذا فعل ما عليه يسر الله له أسباب كل خير في الدنيا والآخرة. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. إذن خلاصة هذه الحلقة: من ثمرات العبودية لله تعالى اطمئنان النفس وسكون الروح ومحبة الله ومعيته ودخول الجنة برحمته سبحانه. والتقدم المادي الحضاري ليس غاية في ذاته، وإنما غاية الإنسان في هذا العالم العبودية لله تعالى. وإذا فعل المسلم ما عليه يسر الله له أسباب كل خير في الدنيا والآخرة. أشكركم على حسن الاستماع، ونلتقي إن شاء الله في حلقة جديدة من الإيمان سؤال وجواب، والسلام عليكم. ارسم البسمات فوق شفاهنا، حرك الأشواق كي يحلو اللقاء.
ركضنا يحلو كذاك نشيدنا، وجمال الماء يستجدي الوفاء، وجمال الماء يستجدي الوفاء.